النهارده احنا عملنا الحلقه نتكلم عن موضوع مهم جدا. جاتنا عنه استفسارات او بمعنى صح شكاوي كتير، ناس بتشتكي من اصابات وحاجات يعني بتحصل في حياتها مش مظبوطه وشايفه ان فيها سبب خفي. يعني طبعا احنا عاملين القناه عشان نتكلم عن العلاج بالاعشاب والعلاج بالاحجار الكريمه وكل شيء طبيعي ربنا سبحانه وتعالى خلقه. طيب حبينا النهارده ان احنا نلفت النظر ونعمل حلقه مختلفه شويه، وربما يتبعها سلسله حلقات، لان لقينا طلب كتير بيجي لنا على البيج بتاعتنا اسرار العارفين على الفيسبوك او على الانستجرام، ان في ناس كتير بتشتكي من حاجات بتعتقد في وجهه نظرها ان هي خفيه في حياتها وتسبب في اصابه ومشاكل ليها ومش عارفين السبب ايه. وفي بعض الناس بتكون راجعه، يعني بترجع المشاكل اللي بتشتكي منها دي ان ممكن يكون مثلا عنده اصابه بالسحر او حد قام بسحره والى اخره. طبعا الحاجات دي كلها اتذكرت في القران الكريم، طبعا هي حاجات فعلا حقيقيه وبتصيب الروح. فاحنا هنعمل الحلقه بتاعت النهارده ان شاء الله علشان نتكلم عن السبب الرئيسي او يعني اللي بتسبب المشاكل اللي الناس اللي بتشتكي منها. يعني طبعا ناس كتير بتبقى غافله منها وعايشه في حاله وهم، وممكن تقعد سنين وهم سنين، وناس بتمرض نفسيا وبتحصل عداوات ما بين ناس وما بين اشخاص وجيران وقرايب والى اخره بسبب الوهم اللي هو بيزرعه الشيطان. الحلقه هتكلم عنها النهارده عن الاصابه بالقرين او حاله القرين النشط. حاله القرين النشط، القرآن الكريم قال بسم الله الرحمن الرحيم: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. قرين يعني ايه؟ هو شيء مقترن بالانسان في حله وترحاله، بيقترن بالانسان من لحظه ولادته. طيب الانسان هنا بيتكون من 3 حاجات عشان بس نفضح عمل القرين. بيتكون من 3 حاجات، بيتكون من الروح، النفس، الجسد اللي هي الماده او التراب. الروح اللي هي النفخه الرحمانيه من الله عز وجل، واسرارها كتير واحنا يعني مش ما ينفعش نتطرق ليها لان دي موضوع واسع، مش هو محور حديثنا النهارده. احنا محور حديثنا النفس والجسد. طبعا القرين لعبه او لما بيجي في حاله لما يكون نشط بيبدا يشتغل على النفس، لان هي مدخل الشيطان او الوساوس هو القرين. طب القرين هو ايه؟ هو من شر الوسواس الخناس. هو الوسواس الخناس هو اللي بيقترن بالانسان من لحظه ولادته، لحظه ما يتولد الى الوفاه. طبعا في ناس بقى مش عايزين ندخل في حاجات تانية لم تذكر في القرآن الكريم، احنا عايزين نتكلم هنا زي ما كتاب ربنا سبحانه وتعالى قال لنا بالظبط، ونستشهد بالايات وبرضه هنستخدم الايات في العلاج. طيب امتى هو بيبدا يتدخل في النفس؟ بيبدا يتدخل في النفس في حاله لما يكون الانسان تربى على تربيه او نشأ في بيئه غير ملتزمه. هنا بيبدا يكون القرين دي حاله نشاط زايد على النفس، ويبدا يزود معاه الوساوس والتشجيع على المعاصي والى اخره. طيب امتى بيبدا يقل نشاط القرين؟ لما تزيد الدرجه الايمانيه او يزيد الحاله الايمانيه للشخص وقربه من ربنا سبحانه وتعالى، فتبدا تقل معاها نشاط القرين. اذا ترويض القرين بيكون عن طريق الطاعه. يعني انا كل ما بزود طاعتي وبقرب من ربنا سبحانه وتعالى كل ما القرين بيكون خامل وبينزل. ليه؟ الايه القرانيه قالتها واضحه، بتقول ايه؟ ومن يعش عن ذكر الرحمن. ما يعش يعني يبعد او ينسى او يغفل عن ذكر الرحمن مقيد له الشيطان، يعني تقيد لك الشيطان قرين. طيب يبقى انا هنا الانسان الطبيعي اللي ما بيشتكيش من اي حاجه، اللي ما فيش عنده حاله القرين النشط، افضل حل ليك انك انت تداوم على الذكر وتكون قريب من ربنا باستمرار. ده اللي هو خايف ان هو يصاب بالقرين. لان فكره يا جماعه اصابه القرين اصابه خطيره جدا. ناس كتير من الرقاة والناس المعالجين يعني بيخطئوا فيها. يروح شخص يقول لك والله انا بشتكي من ضيقه وتقلب في حاله المزاجيه، ولو واحده مثلا تساقط في الشعر وتغير في لون البشره ونفور زوجي مني والى اخره، دي مسحوره. اقعد اقرا على رقيه السحر وتقعد تتعالج شهر واثنين وثلاثه وسنه. تقول لك والله انا ما خفتش، مفيش حاجه خفت. مش هتخفي، لان القرين لا يقتل، القرين لا يحرق. حضره الراقي الشرعي اللي قاعد عمال يرقي عليكي ويقرا عليكي هو بيعذب فعلا في القرين، والقرين بيتاثر بايلان. هو كده كده طبعا انت كل ما بتكتر طاعتك من ربنا سبحانه وتعالى هو بيبقى في حاله خمول وترويض. فطبعا هو عمال يقرا عليه ايات الحرق، طبعا انت هتحس يعني باثار تعذيب القرين عليك، وده طبعا هيدخلنا في مرحله خطيره ثانيه جدا، اللي هي كتر التعرض للرقاة وكتر التعرض للناس اللي ما عندهاش علم والناس اللي ما عندهاش معرفه
او تقدر تفسر الحاله، او بمعنى اصح تقدر تشخص الحاله، ده بيسبب امراض نفسيه فيما بعد، لان القرين هو سلاح ذو حدين. اذا ما تمش علاجه صح بيؤدي الانسان ان هو يصاب بامراض نفسيه اقل شيء فيها هو الذهان او الفصام الذهاني. طيب في حاله الانسان اللي بيعاني او بيشتكي من القرين، ازاي اعرف نفسي ان انا مصاب بنشاط القرين او القرين المتمرد او الى اخره؟ انا مسمياتها كتير، المهم يعني ازاي اعرف نفسي. طبعا وانت نايم بتلاقي دايما في حالات العزله او في حالات لما تكون انت لوحدك دايما تلاقي دايما هواجس وافكار شك، ويعني لو انت مثلا شخص متزوج تلاقي دايما حالات افكار شك في الناس اللي حواليك، صعوبه في النوم، على ما تبدا تدخل في مرحله النوم في حاله صعوبه. الحاجه الثانيه والاخطر من كده كمان اللي هو بيختلط على ناس كتير وبيهيأ لبعض المعالجين وبعض الرقاة ان هي حالات المس العاشق. هو لما بتحصل نشاط القرين مع الشخص الغير متزوج بيبدأ يوحي إليك أو يوحي للشخص إيحاءات جنسية، حاجات تغضب ربنا سبحانه وتعالى، فيبتدي إن هو ينساق ليها، يبدأ القرين يفتح أبواب، لأن هو عمله علينا كده، هو مسلط عليك وخاضع لحكم إبليس، يبدأ يفتح عليك بقى أبواب إن أنت يجي المس العاشق تبع على القرين وتدخل في كمية أذى ملهاش نهاية ولا بداية. طيب دلوقتي احنا اتكلمنا في النقطة الأولانية للشخص السليم اللي هو ما فيش عنده أي إصابات، ما فيش عنده حاجة، إن هو إزاي يحافظ على نفسه من إن هو يكون القرين نشط عنده. الأذكار صباح والمساء، كثرة الذكر، طبعا الطاعات في أوقاتها، طبعا يعني أي إنسان مسلم هو عارف ما لي وما عليه يعني. طب الشخص المريض، الحلقة دي إن شاء الله هنقدم علاج بسيط سهل جدا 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 وقطعي قطعي قطعي. العلاج متمثل في حاجة زي ما قلت بسيطة، هي الملح البحري أو الملح الصخري. هنجيب منه 7 حبات بحجم الحمص، حباية الحمص أو نصف حباية الفول أو حبة بسلة، 7 حبات منهم. وبقرأ على 7 حبات سورة الإنسان 7 مرات وسورة قاف 3 مرات. وكل يوم الصبح باخد حبة على الريق من الملح. طب في شخص بيشتكي من الضغط ولا تفرق معاك في اي شيء، هي حبة صغيرة جدا وبقيت اليوم بلاش تاكل حاجة فيها ملح، يعني ابتدى الملح طول اليوم. ده شخص مثلا بيشتكي من ضغط او عنده ضغط الدم، يعني مش هتفرق في حاجة. تاني 7 حبات ملح صخري او بحري بتجيبه من عند العطار، تقرأ عليه سورة الإنسان 7 مرات، سورة قاف 3 مرات. طبعا القراءة تكون وانت على طهارة، ولو اخت مثلا اللي بتقرا تكون على طهاره، ما يكونش في فتره عذر شرعي، تكون جالسه في اتجاه القبله. وبعدين بتقرا على الملح، وكل يوم الصبح لمده 7 ايام تاخد حبه منهم على الريق، استحلاب او مص خفيف لحد ما تدوب الحبه. 7 ايام، هوقف اسبوع واكرر اسبوع تاني، اوقف اسبوع واكرر اسبوع تاني لمده 3 اسابيع. يعني المجمل شهر ونص. خلال الشهر ونص 3 اسابيع، اسبوع او اسبوع لا، بقوم بالموضوع ده. اقسم بالله ان هي مجربه صحيحه 100%. نصحت بيها كتير من اصدقائنا الحمد لله ومن فتح ربنا علينا، نصحت بيها كتير من اصدقائنا قاموا بيها وكانت نتيجتها قويه جدا جدا جدا. والسر هنا طبعا في سوره الانسان المباركه وسوره قاف. والملح هو معروف ان الملح من طرد الطاقات السلبيه، والشياطين بتنفر منه يعني بطريقه مخيفه جدا ليهم يعني. دي طريقة العلاج الأولانية. إن شاء الله في الحلقة اللي جاية هنتكلم في تفسير أكتر لحالة القرين وإزاي بيتم التشخيص الحالة أكتر، بحيث إن أنت ما تحتاجش إن أنت تروح لحد، ما تحتاجش إن أنت تروح تطلب من حد رقية، إن أنت بنفسك بتعالج نفسك. وأنا والله أقسم بالله، وأنا يعني عندي يقين قوي إن 90% من مشاكل الروح او المشاكل الناس اللي تعيش فيها هي سببها القرين، و10% هي مشكله السحر. الناس اللي بتقعد عايشه في وهم ان فلان سحرني وفلان عملني ومش عارف ايه وده حسدني، المشكله الاساسيه بنسبه 90% اللي بتعرض ليها هي سببها القرين. ان شاء الله في الحلقات اللي جايه هنفرد لسه في حالتين للعلاج، الحالات اللي بتبقى يعني مختلطه بقى ودخل فيها مثلا ان شخص تعرض لمس بسبب القرين والى اخره يعني. فان شاء الله انتظر منكم اي تعليقات سيبوها لنا على الفيديو، هنرد عليكم شخصيا ان شاء الله. وما تنسوش الاشتراك في القناه وعمل لايك
وتفعيل الجرس عشان الحلقات اللي جايه مهمه، يهمني ان انتوا تستفادوا بيها. السلام عليكم ورحمه الله.